مرحبا بكم في الفيديو ديالنا ديال اليوم. في هذا الفيديو هذا جبنا لكم واحد الموديل جديد ورائع وانيق، وسيارة نوع ممتاز وسيارة عائليه. اذا غنحاولوا ما امكن نستعرضوا استعراض مفصل للسيارة تويوتا CHR، وايضا غنديروا مقارنة بينها وبين السيارات الاخرى ايضا، وكذلك غادي نحاولوا ما امكن نذكروا بزاف ديال الحوايج في هذا الفيديو هذا، مثلا الاستعراض ديال السياره، المقارنة مع السيارات الاخرى، وايضا غادي نحاولوا ما امكن نذكروا السرعة القصوى والضريبه والتامين السنوي والسعر العام في المغرب لسنه 2024. اذا بقاو معنا من الاول حتى الاخر باش تفهموا مزيان وباش تستافدوا مزيان من هذا الفيديو هذا. اذا بالنسبة للناس اللي ما كتعرفناش، فاحنا مختصين بكل ما كيتعلق بالسيارات والدراجات الناريه، سواء كانت جديدة ولا كانت مستعملة ولا كانت فيها تخفيضات او لا شيء من هذا القبيل، فاحنا كنكونوا سباقين لهذه المواضيع الهامة جدا. اذا خويا اختي، الا مازال ما تابونيتيش في القناه، تابونا باش ديما يوصلك الجديد الا كنتي مهتم بهذا المجال هذا، وشكرا لك بزاف من هذا المنبر هذا. بالنسبة للناس اللي كتبغي او اللي كتحب ندويو على شي موديل معين، يخليو commentaire تحت الفيديو، حنا غنتكلموا على الموضوع اللي بغاو في الفيديو الماجي ان شاء الله بحول الله. اذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم في قناة اوتوموتو عبدو. اليوم جبت لكم واحد المفاجاة كبيرة، وهي سيارة غادي تعجب بزاف ديال الناس. تخيلوا معايا هاد السيارة كبيرة وعصرية واقتصادية في استهلاك الوقود، بحيث أنها تويوتا CHR جديدة. في هذا الفيديو هذا غادي نتعرفوا على جميع التفاصيل لهاد الطوموبيل، وشنو اللي كيخليها متميزة على السيارات الأخرى، وكيفاش تقدر تستافدوا من العرض الترويجي الحالي. إذا بلا ما نطول عليكم ونبداو على بركة الله. إذا أولا استعراض مفصل للسيارة. نبداو مع التصميم الخارجي لتويوتا CHR، فكتميز بشكل رياضي وعصري. الواجهة الأمامية كتجي simple ومسدودة مع الأضواء ديال LED، يعني كتزيد واحد اللمسة وكتضيف واحد اللمسة رائعة وعصرية وتكنولوجيا للسيارة. بالنسبة للجوانب فهي كتكون منحوتة بشكل ديناميكي، وهذا الشيء هذا كيخلي السيارة كتبدو بحال électrique حتى وهي hybride. ومن الداخل ديال تويوتا CHR فكتوفر واحد التجربة فاخرة ومريحة. بالنسبة للتصميم الداخلي فهو كبير وواسع، مع ال coffre كيقدر يوصل ل 400 يطرو، يعني تقدر تهز فيه بزاف ديال الحمولة. الطابلو ديالها مجهز بتكنولوجيا حديثة مع شاشة كبيرة كتحكم فيها باللمس، جميع الأزرار والأدوات ديالها في متناول اليد، وكتعطيك إحساس بالراحة وبالفخامة. بالنسبة للمقارنة مع السيارات الأخرى لتويوتا CHR، فهي الآن غادي نجيبوا المقارنة مع سيارات أخرى. بالمقارنة مع داسيا اللي كتعتبر من السيارات الاقتصادية، تويوتا CHR كتقدم مميزات أكثر بزاف. استهلاك الوقود قليل بزاف، كيتراوح بين 3.5 و 4 يترو لكل 100 كيلومتر، وهذا الشيء هذا راه ممتاز بزاف بالنسبة للحجم ديالها الكبير والتصميم ديالها الرباعي. بينما الداسيا فكتميز بالاقتصادية. تويوتا CHR كتجمع بين الاقتصادية والفخامة والأداء الرياضي. المحرك ديالها hybride كيعطيك القوة اللي كتحتاجها في الطرقات الكبيرة، وفي نفس الوقت كيخدم بالكهرباء في المدن باش توفر في استهلاك الوقود. إذا العرض الترويجي الحالي، فالحاجة الواعرة في الطوموبيل هي العرض الترويجي الحالي. حاليا كتقدر تشري تويوتا CHR بخصم كيوصل حتى ل 50,000 درهم من الثمن الأصلي. يعني تقريبا هاد الساعة هادي تقدر تحصل على هاد السيارة الفاخرة والاقتصادية بثمن مميز جدا. في ختام أو لا نحاولوا ما أمكن نذكروا أيضا النصوص والأجزاء المهمة في هذه السيارة هذه في استعراض السيارة. فكنبداو مع التصميم الخارجي، وأيضا مقارنة مع السيارات الأخرى كما ذكرنا يعني مسبقا، وغنحاولوا ما أمكن نذكروا هنايا السرعة القصوى. والنوعية ديال المحرك والسعة ديالو. فحوالي 170 كيلومتر في الساعة هي السرعة القصوى ديالها، على محرك hybrid كيجمع بين محرك بنزين السعة ديالو 1.8 لتر تويوتا C-HR. النوعية ديال المحرك والسعة ديالو كتحتوي محرك كهربائي، هادشي اللي كيوفر واحد القوة كتوصل ل 122 حصان. بالنسبة للضريبة والتأمين السنوي، فسيارة hybrid وصديقة للبيئة فهي كتستافد من تخفيضات تويوتا C-HR. الضريبة السنوية نظرا لكون ضريبة بشكل عام كيمكن باش تكون الضريبة السنوية حوالي 700 درهم، لكن كينصح بالتحقيق من القوانين المحلية الحالية لأن يقدر تتغير على حسب الفصول. أما بالنسبة للتأمين السنوي فتكلفة التأمين السنوي كتختلف بناء على نوعية التأمين والشركة المقدمة له، ولكن بشكل عام يمكن باش تراوح بين 4000 حتى 6000 درهم سنويا. أما بالنسبة للسعر في المغرب حاليا سنة 2024 فغالبا كيتراوح السعر في المغرب ما بين 300 ألف درهم حتى 350 ألف درهم، مع إمكانية ديال تويوتا C-HR ومع الإمكانية ديال وجود عروض ترويجية كتخليها أقل العرض الترويجي الحالي، بحيث أنه يمكن باش يوصل الخصم ل50,000 درهم، مما كيخلي واحد السعر ديالها أكثر جاذبية. ملخص وختام لهذا الفيديو هذا خوتي، فالسرعة القصوى هي 170 كيلومتر في الساعة، نوعية المحرك hybrid بنزين 1.8 لتر كهربائي، السعة ديال المحرك 1.8 لتر، الضريبة السنوية حوالي 700 درهم، التأمين السنوي بين 4000 و 6000 درهم، السعر في المغرب بين 300,000 350 درهم 350,000 درهم، مع إمكانية وجود خصم كيوصل ل5 ديال المليون. إذا اختيار ممتاز لكاع الناس اللي كيقلبوا على السيارة كتجمع بين الأداء الاقتصادي تويوتا C-HR 2024 وتفاصيل كتخليك أنك تزعم وتشري هذه السيارة هذه بكل أريحية. إلى عجبكم الفيديو ما تنسوش تخليو واحد like وتشتركوا في القناة باش تشجعوني نجيب لكم المزيد من السيارات الجديدة والعروض الحصرية. نشوفكم في الفيديو القادم وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.